Offside View، بودكاست يحكي على آخر الأخبار الرياضية في تونس والعالم مع أحمد العريبي. السلامة ومرحبا بكم الناس الكل في البودكاست متاعنا، قدمها لكم أنا إن شاء الله أحمد، un jeune passionné de football. إن شاء الله مش نكون موجود معاكم إن شاء الله كل نهار اثنين كيو على أهم les news اللي صاري في الكرة العالمية والتونسية. اليوم نبداو أول حاجة في البودكاست متاعنا بال liste متاع l'équipe nationale اللي خرجت عندها 5 أيام، على خاطر عندنا match double face à la Libye le 24 le 28 mars. Le 24 مارس إن شاء الله باش تكون سهرة رمضانية في الملعب الأولمبي حمد العقربي برادس. نحب نذكركم بحاجة، أنه مجانية الدخول للعباد اللي moins 18 والنساء، و les tickets للناس الآخرين إن شاء الله يتباعوا في الملعب الأولمبي بالمنزه. الحاجة الثانية اللي عنا اليوم في البودكاست متاعنا هي تعادل متاع الترجي الرياضي التونسي 1-1 مع المريخ السوداني في إطار مجموعات دوري أبطال أفريقيا. تعداو بعد البطولة الوطنية مرحلة البلاي اوف. ذكروا أنه النادي الأفريقي تعادلت مع النادي الرياضي الصفاقسي في الملعب الطيب المهيري 0-0، والاتحاد بن قردان ربح أولمبي الباجي في ملعب 7 مارس بن قردان 1-0. جي توا أهم حاجة صارت ال week-end اللي فات في الكرة العالمية اللي هي الكلاسيكو، كلاسيكو ريال مدريد برشلونة، اللي وفى بانتصار برشلونة بهدف كيسي فرانك كيسي في الدقيقة 91، اللي أعطى la différence de 12 points entre le Real et le Barcelone. الحاجة الأخرى اللي نحكيو عليها هي فارق آخر كبير في أكبر بطولة في العالم اللي هي Premier League الإنجليزي. الفارق تو بينات المانشستر سيتي وأرسنال 8 نقاط، هذا الكل بفضل فوز أرسنال 4-0 على كريستال بالاس. منجموش نحكيو على أرسنال بغير ما نذكروا بال prestation الكبيرة برشا نتاع بوكايو ساكا اللي عمل 2 أهداف وعطى assist في الماتش هذا. نمشيو تو لل Serie A اللي صار فيه 2 ماتشوات نار، اللي هو ديربي العاصمة بين لازيو روما اللي وفى بانتصار لازيو 1-0. الماتش الآخر مهم ياسر هو بين انتر ميلان إلى يوفي اللي وفى بانتصار الانتر 1-0. تعديو تو للبوندسليغا الألمانية اللي صاير فيها برشا جديد. بوروسيا دورتموند ولات تحت المرتبة الأولى بعد خسارة نادي بايرن ميونشن مع بايرن ليفركوزن 2-1 نهار الأحد اللي فات. هذا الكل أعطى صدارة لبوروسيا دورتموند بعد ما ربحت نادي اف سي كولن 6-1 في ملعب سيجنال إدونا بارك. هكا تو نوصلوا لاخر البودكاست بتاعنا. حبيت juste نذكركم في ساعة اهم les matchs اللي ان شاء الله باش يكونوا موجودين الجمعة هذه. عندنا le 27 نهار الاثنين هولندا فرنسا، le 28 عندنا المنتخب الوطني التونسي وليبيا، le 28 في ليبيا. ما تنساوش باش تسمعوا les podcasts متاعنا القدم وتعملونا follow في Spotify، Apple Podcasts، YouTube، Instagram باش ما يفوتكم حتى شيء جديد.